صباح الخير، السلام عليكم. اليوم سي لا دوزيام جورني تاع فورماسيون فايربيرد ديلفي. دونك شفنا في لا بروميير جورني كيفاش اون انستال فايربيرد، اون ميم طون كيفاش انستالينا فلام روبان. دونك نديرو ان بتي رابيل. فايربيرد هو لو دي بي ام اس، هو لو سيستيم دو سي لو ماناجر دو لا باز دوني تيب فايربيرد. دونك هو نقولوا بصيغه اخرى هو لو درايفر لاكوش اللي تسمح لنا باش نخدموا من باز دوني تيب فايربيرد. معناتها هاد لاكوش هذه لازم تكون انستالي في البي سي اللي نخدموا فيه، وموراها لازم ننستالو ان اوتيليتير. دونك نثبتوا تطبيق اللي يسمح لنا باستخدام فايربيرد. دونك في البي سي اللي راني نخدم فيه ديجا فايربيرد راهو انستالي، ما نعاودش الانستالاسيون تاع فايربيرد. سي سامبل نوريكم برك دروك لو شومان كيفاش نجبدو نروحو سور انترنت، مثلا سور نافيغاتور جوجل، كتبو فلام روبان. هذا هو لو سيت تاعو فلام روبان، flamrobin.org. ندخلو ليه. حنا في لابارتي هذه داونلود نديرو ان تيليشارجمون، معناتها نديرو تحميل ولا تنزيل تطبيق فلام روبان. نصيبو اخر اصدار اللي هو 0939. نكليكو عليه، ضغط على هذا لو ليان، يعطينا هادو لي كات فيشي. هادو 4 الملفات تسمح لنا باش نثبتو فلام روبان على حسب لو سيستيم اللي نخدمو به، 64 بيت ولا 32 بيت. انا ديجا راهو انستالي عندي، ما نعاودش نحملو، ما نعاودش نانستاليه. والزوج الاخرين هما الناس اللي تخدم الاوبن سورس، معناتها يقدروا يضيفوا ليه يضيفوا اشياء اخرى اذا كانوا متمكنين. نديرو التحميل، من بعد نديرو التثبيت. راكم تشوفوا تطبيق صغير في الحجم، 3 ميغا، معناتها التنزيل ولا التحميل يكون سريع. موراها مباشرة نجي عملية التثبيت. حنا سور لو بيسي هذا ما نعاودش نثبتو باسكو ديجا راهو مثبت. نتوما دروك اللي ما عندوش ينزلو ويثبتو. من بعد نمرو عفوا، بنفس الطريقة نمرو للدرايفر فايربيرد، لو دي بي ام اس فايربيرد. بنفس الطريقة ندخلو الموقع تاعو، ستانا اوبن سورس، ونديرو عملية تنزيل ولا تحميل، من ثم التثبيت. آخر إصدار اون فيرسيون بيتا راه لا فيرسيون 3.0.7. نشوفو فايربيرد داونلود أو تطبيق 3.0.7 في لو سيت تاعهم اوفيسيال. وهنايا منظمينو على حسب النظام التشغيل اللي نخدمو به، معناتها ويندوز ولا لينكس ولا الاندرويد ولا الماك. وفما في الويندوز راهم مفصلين، الويندوز 32 بيت ولا 64 بيت. تنزلو نتوما بكل بساطة، تنزلو على حسب النظام تاعكم، تنزلو وتثبتو فايربيرد اللي يهمكم. ومن الأحسن تنزلو اللي هو بوان اكزي ماشي بوان زيب، باسكو بوان اكزي فيه ان اكزيكوتابل في التثبيت ساهل، سي ان ايكرون داكوي فيه ان اسيستون، الفو جوست كليكي سويفون والانستالاسيون تندار، ولو سيرفيس يكون اوبيراسيونيل في لو سيستيم اللي تخدمو فيه. معناتها في هذه المرحلة رانا وصلنا وين ثبتنا لاكوش فايربيرد، ثبتنا التطبيق اللي راح يسمح لنا باش نخدمو قاعدة بيانات من نوع فايربيرد. نجو دروك سور بيسي فلام روبان، اون ليكزيكيوت، نديرو عملية التنفيذ تاع فلام روبان. باسكو قلت لكم فلام روبان هو التطبيق اللي يسمح لنا باش نخدمو من باز دو دوني دو تيب فايربيرد، معناتها باش ما نخدموش بالمود كونسول اللي هو ان مود شويه افونسي لي زوتيليزاتور. هادوك كيما نقولوا بور لي زوتيليزاتور افيرتي. حنا يلفو ميو نخدمو بتطبيق يكون بسيط بالنسبه لينا كيما فلام روبان. هذا هو التطبيق، راكم تشوفوا ليكرون تاعو سامبل، سي اون فونيتر فلوطونت. كي تدخلوا لوكال هوست هذا هو البيسي تاعكم. من بعد يسيفي باش بور كريي اسمها اون باز دو دوني، يسيفي باش تكليكو بوطون دروا. الا كان ديجا كريي تكونيكتو لا باز دوني تاعكم اللي راهي كريي، الا ماهيش كريي ديرو كرييت نيو داتابيز.
ولا تروحوا للمنيو داتابيس كرييت نيو داتابيس. هو نفس الشيء يعطيكم هذا لا فيناتر هذه. سي اون فيناتر سامبل وين نكتبوا فيها في الاولى ديسبلاي نيم نكتبوا الاسم اللي يخرج لنا في اللوكال هوست في لاربوريسونس لوكال هوست. هنا نديروا اي اسم معناتها اي اسم يكون اكسبليسيت كيما حنا عندنا اون جورني دو فورماسيون مثلا نكتبوا جيستيون كوميرسيال اذا كان التطبيق تاعنا يهم حاجه كوميرسيال. من بعد نوروا له وين نحطوا لا باز دوني تاعنا ولا لو فيشي تاعنا بروبرمون دي لو فيشي ملف وين نحطوه. نختاروا حنايا ان شومان مثلا سميتها كوميرسيال معناتها لو نون دو لا باز دوني سي كوميرسيال و لو نون اللي خرجنا في لاربوريسون سي جيستيون كوم. هنايا الحاجه المهمه اللي لازم تعرفوها انه كاين اليوزر نيم والباسورد معناتها الناس اللي خدموا لا باز دوني فايربيرد يحتموا علينا كي نكريو اون نوفيل باز دوني دو تيب فايربيرد لازم نعطولو هذا لو كوبل يوزر نيم اي باسورد. وهذا لو كوبل معروف اللي هو في اليوزر نيم سي لو 6 دي بي ا معناتها هذا لازم تحفظوه خاطرش كل ما تكريو اون باز دوني دو تيب فايربيرد الاوينر تاعها معناتها البروبريتير تاعها هو 6 دي بي. هذا المستعمل اللي خدموه اصحاب لو دي بي ام اس فايربيرد يسموه 6 دي بي. والباسورد كلمه السر هي ماستر كي. هاد الزوج كلمات لازم تحفظوهم يوزر نيم 6 دي بي باسورد ماستر كي. نكتبوا لهنايا باش تعرفوا طريقه الكتابه ماستر كي بس نعاود نمحيها لانه مش مهم في الرول ماستر كي 6 دي بي. ومن بعد نضغطوا على كرييت معناتها في هذه اللحظه لا باز دوني تاعنا راهي واجده للانشاء. elle est prête pour être créée. Create. Donc ici on a une base de données, le nom تاعها gestion.com, le nom de fichier commercial. هنا باش نكونيكتو ليها il suffit باش تكليكو بوطون دروا كونيكت ولا database كونيكت نفس الشيء ولا ان دوبل كليك. ايوا كي نديرو ان دوبل كليك يخرجوا لنا هادو لي زوبجي سون ابل لي زوبجي دو لا باز دوني باسكو لا باز دوني ماشي اونيكمون لي طابل ماشي اونيكمون لي فيو ماشي اونيكمون لي بروسيدور ستوكي كاين دي فيشي سيستم الداخل معناتها كاين بليزيور اوبجي. بصح حنا اون طون كو ديبيوتون اللي يهمنا في اول الامر هو كيفيه انشاء جداول وكيفيه انشاء بعض الامور اللي تهم الجداول كلي لي ديفيرونت كلي بريمير كلي اترونجير. هنا بكل بساطه نعاودو نسوبريموها باسكو درتها جوست بور فوار كومون كري اون باز دوني. لا باز دوني تاعنا ديجا كريناها في لا جورني باسي هي فورماسيون اللي هنا خلاص رانا نحيناها. انا لا باز دوني تاعنا لو ديسبلاي نيم تاعها فورماسيون ان دوبل كليك ولا بالبوطون دروا نديرو كونيكت ولا داتابيس كونيكت وندخلوا لا باز دوني تاعنا اللي رانا نشتغلوا عليها في هادو لي جورني دو فورماسيون. حتى كما راكم تلاحظوا كونيكت من المنيو ولا ان دوبل كليك ولا ان كليك دروا ولا ان دوبل كليك يدخلنا لا باز دوني تاعنا. لا باز دوني تاعنا في لا جورني اللي فاتت كنا ديجا كريينا 3 زوبجي 3 طاب بلوتو و دو تريغر اللي عندهم دو ديكلونشور. معناتها رانا راح نكملوا في نفس الطريقه وين نوريكم كيفاش نستعملوا دروك هاد لا باز دوني في الدلفي معناتها كيفاش اون سو كونيكت لا باز دوني عن طريق الدلفي وكيفاش اون مانيبيول هادو لي زوبجي طابل par l'ajout on va ajouter supprimer faire des modifications في la base de données تاعنا. هنا مثلا كان نحاولوا لو تريغر تاعنا على لا طابل élève كان عندنا تريغر اللي عنده ان ديكلونشور معناتها هذا كان سامبل سيتي ان تريغر déclencheur. Un trigger en anglais, en anglais c'est un déclencheur. Déclencheur معناتها هو un code اللي il s'exécute في أماكن معينة مثلا كي نضيفوا السطر لقاعدة البيانات ولا جدول البيانات هو يروح لهذاك السطر هذاك ينكريمونتي مثلا الاي دي تاع هذا لو شون المعين سميناه اي دي إيلاف باسكو قلنا شاك إيلاف عنده ان نيميرو يبدا من ان نيميرو دوردر 1 2 3 4 باش ماشي حنا كل مرة نشوفوا آخر اي دي ونضيفوا له واحد. خلينا لو تريغر يدير هاد الخدمة هذا يديرها لنا اوتوماتيكيا ولا آليا
par le biais تاع ان جينيراتور. الجينيراتور يكون فيه قيمه، كي نزيدو نديرو نيو هو يضيف له القيمه الاخيره زائد واحد avec un pas d'incrémentation de 1. نمروا دروك للتطبيق تاعنا اللي رانا نخدموا عليه في دلفي، هو نفسه تاع المره اللي فاتت، معناتها رايحين نكملوا عليه. التطبيق كما راكم تشوفوا فيه بسيط، فيه ان دي بي غريد خاص بلي زونسينيون، ان دي بي غريد خاص بلي زيلاف، فيه دو دي بي نافيغاتور، وفيه دو ايديت، لوك اب كومبو بوكس. والمهم في هذه المرحله اننا رايحين نضيفوا نديروا لا كوديفيكاسيون تاع لي بوطون اجوتي، سوبريمي، موديفي. معناتها لو بوطون اجوتي شفناه المره الاخيره، شفنا اجوتي كيفاش درناها. معناتها اون فافوار دروك هاد المره سوبريمي موديفي، ونعاودو نشوفو اجوتي باش ندخلو في واحد لي ديتاي. كيما كتشوفو هادو هما لي ديفيرون كومبوزون اللي خدمنا بهم في اخر مره. معناتها لي دي بي نافيغاتور ثاني نقول عليهم كلمه انهم ماهمش تري براتيك في اون كوديفيكاسيون بروفيسيونيل. نديرهم دروك لتبسيط الامور، لان فيهم لي زيفينمون تاع اجوتي، سوبريمي، موديفيي، رافريشير، تروح للاولاني للاخر. دونك كيما راكم تشوفوا في البوطون اجوتي، مثلا البوطون اجوتي اخر مره شفنا دو ميثود كومون اجوتي ان انسترومون في لا طابل ايلاف. شفنا لا ميثود 1، جبنا ان انسيرت حطيناه ودرنا فيه لي فالور، ومن بعد نفسه عاودنا غيرناه وين ما حطيناش لي فالور داخل في الانسيرت، بلوتو حطينا دي فاريابل داخل في الكود اس كيو ال. باش نخدموا بالكود اس كيو ال شفنا باللي من الاحسن نحطوا اف دي كويري. معناتها اف دي كويري هو ان ديسوندون من الكويري. صح لهنايا كلمه على نعاودو نديرو ان بتي رابيل سور كومون سو كونيكتي بون باز دو دوني فايربيرد. نجو لهنا لدرفي كاين لا بارتي داتا اكسبلورر، كي نكليكو عليها نصيبو لي درايفر تاع اهم لي باز دو دوني المعروفين واللي نخدمو بهم. معناتها راكم تشوفو فايربيرد، انتربيز، اس كيو ال، اي بي ام دي بي 2، مونغو، مايكروسوفت اكسس. معناتها كاين تقريبا لي باز دوني المعروفين. حنا اللي تهمنا سي فايربيرد. اد نيو كونيكشن بالبوطون دروا، نعطو اسم لا كونيكسيون. هنا اي اسم ما يهمش، مثلا ازيرتي اي اسم، غير باش نعرفو لا باز دوني تاعنا. يخرج لنا هذا، تخرج لنا اون بتيت ايرور ما عندهاش اهميه كبيره، باسكو مازال ما عمرناش لي دوني تاع لا باز دو دوني تاعنا، مازال ما عمرناهمش. مازال بور سو كونيكتي لازم نعمرو اون فوناتر لهنايا في الدلفي. معناتها بوطون دروا موديفي، تخرج لنا هذه لا فوناتر. هذه سي اون فوناتر داسيستونس. راكم تشوفوا هنا اف بي سي فايربيرد، الجرايفر اي دي هو اف بي. هنا نمدو لا باز دوني تاعنا لو شومان اللي كرييناه قبل، نروحو لا باز دوني تاعنا نحوسو في لاربوريسونس تاع لي فيشي. المهم كل واحد عارف وين حط لا باز دوني تاعو. مثلا هنا حاطينها في مي دوكيومون، هاي تخرج في الاخير سميناها ماي دي بي فايربيرد. ندخلو ليها بار اوبن، وهنا نحطو لو كوبل اللي هضرنا عليه، لو كوبل يوزر نيم باسورد اللي هو نفسه اللي كرينا به لا باز دوني، معناتها 6 دي بي. ولو مود باس اللي هو ماستر كي، هذا لازم تحفظو 6 دي بي اي ماستر كي. نديرو ان بتي تيست باش نشوفو بلي صح il va se connecter. هاوني كي تكونيكتا لا باز دوني نديرو اوكي. هادو هما لي يوزر نيم، نفس الشيء اللي هضرنا عليه اخر مره. من بعد il suffit juste de cliquer sur OK. هاونا connection established successfully. معناتها هنا لا كونيكسيون elle s'est bien passée. خلاص هنا درناها جوست بور اسيي. نعاود نسوبريميه باسكو رانا ديجا كونيكتي لا باز دوني تاعنا. عندنا لي زوبجي راهم محطوطين في لا فورم، راكم تشوفوا. كاين لو كومبوزون اللي يهمنا بزاف سي لو كومبوزون كونيكشن اللي هو دو تيب اف دي بي كونيكشن. معنا تحطوا ان كومبوزون اف دي بي كونيكشن. من بعد لا كونيكسيون الي سامبل، تكليكو بوطون دروا يخرج لكم لاسيستون تاعكم. سي لو ميم اسيستون. الا ما كانش رونسينيي vous renseignez les différents paramètres connection editor. هنا نفسو اللي كنا نشوفو فيه.
la première fois كيما on s'est connecté من la droite تحطوا un FDB connection c'est la même chose توروا له الدرايفر لو فيشي تاعكم وين راه le couple username et password 6DB et master key لما ديروا ان تيست باللي كلشي راح نورمال هاوليك حنا هنا جوست بور اسي نعاود نسوبريمي باسكو ديجا عندنا ان بريمي كومبوزون FDB connection في اون ابليكاسيون ما نديروش بليزيور كومبوزون FDB connection باسكو هذه هي دخلت على باز دوني on se connecte via un seul canal هاوليك هذا هو راهو رونسيني بعد نحطوا لي زوبجي تاعنا بور اكسيدي لي طابل عندنا دو طابل لا طابل اونسينيون لا طابل élève وشاك طابل عندها لو داتا سورس معناتها لو شومينمون سي لو شومينمون كلاسيك لا كونيكسيون لا باز دوني ومن بعد لا كونيكسيون اون طابل par le biais تاع ان كومبوزون طابل ولا ان كومبوزون كويري بلس ان داتا سورس نعاودو نولو لا ميزا لاجو هذه لا بروميير ميثود راكم تشوفوا دخلنا لي فالور تاعنا ديريكتومون في الكود اس كيو ال انسيرت ومن بعد فاليو ونحطوا لي فالور تاعنا معناتها كيما هنا نشوفوا كات سليمان مقداد معناتها سي فاسيل ماشي هذا ولينا بزاف اون فا سوبريمي هذا الكود باسكو راح ندخلوا لي بارامتر تاعنا على حسب لي ايديت اللي راهم محطوطين في بلاتفورم لي ايديت دونك اون لي انكلو فاسيلمون في الفاليو باش نفهموا في الاس كيو ال باللي هذه سي اون فاريابل الامر بسيط نضيفوا النقطتان chaque variable وهذا سي لو دي بي الاف دي كويري سميناه اف دي كويري بوزي معناتها سي ان كومبوزون دو تيب كويري باش بور فير باسي لو كود اس كيو ال معناتها يكون عندنا ان كود اس كيو ال il faut le faire passer من ان كومبوزون كويري معناتها هنا شوفوا الحاجه المهمه في الفلام روبان انه يمد لنا لي كود اس كيو ال بري ايطابلي معناتها حنايا ندو لو كود اس كيو ال تاعنا ونضيفوه يونيكمون وين نبغوا نضيفوه ماشي في لابارتي هذه بلوطو في لابارتي طابل نروحو مثلا لطابل إلاف بوطون دروا ومن بعد تشوفوا جينيريت كود وعندنا بليزيور كود اللي يجينيريهم لنا الفلام روبان حنا رانا في ان اجو معناتها انسيرت انتو ندوه باش الناس اللي تخدم الاس كيو ال اون لين يقدروا يضيفوا لو كود اس كيو ال وحدهم انسيرت انتو لا طابل لي شون لي فالور واللي ما يعرفش يجي لهذا لاسيستون ايدي اليف راهو ديكوشي باسكو هذا يتحكم فيه لو جينيراتور اللي هضرنا عليه بار لو بيي تاع لو ديكلونشور هو اللي راح يضيف لنا ديك القيمه تاع واحد لاخر قيمه كانت مدخله معناتها حنايا لي فاريابل تاعنا ولا لي فالور تاعنا ندخلوهم في لي شون ايدي انسينيون برينون اليف اي نون اليف هذا هو لو كود اس كيو ال اون في ان كوبي كولي ننسخوه وندوه للدلفي نديرو درنا ان كوبي نديرو كولي هذا هو سي لو ميم اللي راكم تشوفوا فيه في لابارتي اس كيو ال اد حطينا لو كومبوزون تاعنا ويد اف دي كويري بوزي دو واش يدير اس كيو ال كلير معناتها كلير معناتها الا كان عندنا ديجا ان كود اس كيو ال في لو كومبوزون هذا اون لو سوبريم نمحوه راكم تشوفوا هنا نعاود في لوبيراسيون غيان كو بور فوار هاوليك لو اف دي كويري سي لو ميم هذاك برك بدينا له لو نون سميناه اف دي كويري بوزي من بعد نبداو نضيفو SQL clear effacer le contenu تاع le texte اللي كاين في SQL باش ما نضيفوش كود SQL على كود SQL sinon c'est une erreur ونزيدو نديرو la propriété add ajouter parce que SQL la propriété SQL في composant FD query le query c'est un t-string c'est une liste de chaînes معناتها نضيفو لها des chaînes de caractères هاي la première chaîne c'est insert into tb élève كذا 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 la deuxième chaîne c'est value id enseignant id élève nom élève et prénom élève وكما قلت لكم نسبقوهم بلي دو بوين باش نفهموا لو اف دي كويري تاعنا بلي هادو سي لي فاريابل ماشي دي فالور لي فالور راح ندوهم له من بعد معناتها هذه لا نوفوتي في طول اللي نمدوا له ديريكتومون لي فالور تاعنا في الكود اس كيو ال نخلوهم برا لو كود اس كيو ال
ومن بعد ناكسيدو ليهم هكذا باش يسمح لنا باش نخدموا بالانترفاس اللي حنا حطيناه. والانترفاس اذا تتفكروا فيه لي دو ايديت وفيه لوكاب كومبو بوكس. لوكاب كومبو بوكس فيه لونسينيون ولي ايديت فيهم نون اي برينون دو ليلاف. دروك كي نحطوا هادو لي فاريابل لازم ناكسيدو ليهم، الفو اكسيدي ا سي فاريابل. باش ناكسيدو ليهم في لو كومبوزون اف دي كويري عندنا اون بروبريتي اسمها params. params هذه سي كوا؟ params سي جوست ان فيكتور، معناتها سي ان طابلو ا اون سول ديمونسيون. ولي طابلو في الباسكال كيما تعرفوا في باسكال لي طابلو يبداو من زيرو، معناتها ليليمون 1 في لو طابلو لانديس تاعو ولا لا بوزيسيون تاعو سي زيرو، ليليمون 2 سي 1، ليليمون 3 سي 2. هذه لازم تعرفوها في الكود باسكال. معناتها لهنايا لا بروميير فاريابل تاعنا اللي هي اي دي اونسينيون اللي فيها لي دو بوين باش نفهموا بلي سي فاريابل، راهي في الطابلو دي بارامتر راهي في لا بوزيسيون زيرو، معناتها راهي الاولى في لو طابلو تاعنا، هذه راهي الاولى معناتها. وحنا نكونوا دوك عارفين بلي مثلا هذا اي دي اونسينيون لو تيب تاعو سي اونتي، تشوفوا بوين اونتي. نقدروا ناكسيدو ليه بدو ميثود بدو فاصون صح. لهنايا الفو جوست اف دي كويري بوزي بوين بارامس، هذيك نحيناها باسكو راهي كيما نقولوا عامل مشترك، راهي ويد اف دي كويري بوزي دو. راهي واضحه الامور لحد الان؟ نظن واضحه صح. بارامس دونك على حسب لا فاريابل، الا كانت لا فاريابل دو تيب اونتي لازم نعطوا لها في كون فالور ان تيب اونتي، معناتها كيما ليدونتيفيكاتور دو لونسينيون. ملي رانا ندوه لا طابل اونسينيون وناكسيدو لو شون كونسيرني فيلد باي نيم، معناتها رانا نقولوا له روح لا طابل اونسينيون وروح لو شون اي دي اونسينيون، دي لا فالور اللي هي دو تيب اونتي ومدها لو بارامتر زيرو اللي هو اي دي اونسينيون في لا روكيت اس كيو ال، où les deux sont de type entier. هنا باش ما نطيحوش في اون ايرور. من بعد نروحوا في الطابلو دائما لا فاريابل 2 اللي هي في البوزيسيون 1 سي اون شين دو كاركتير باسكو دو تيب تكست اللي هي الايديت بينها او دي تيري نون التكست نمدوه لا فاريابل 2. ومن بعد الايديت الزوجه اللي هي البرينون لو تكست تاعها اللي هو دو تيب شين دو كاركتير نمدوه لا دوزيام فاريابل اللي هي idée اللي هي في برينون élève. اون فوا نكملو اون اكزيكوت لو كود اس كيو ال. صح هنايا لا نوفوتي بارابور المره اللي فاتت اللي شفناها سي لو كود اللي زدناه، سي لو بلوك بلوتو لو بلوك دو كود اللي زدناه try except finally. هنايا لازم نمتيمو على هذا لو بلوك دو كود باسكو هو مهم بزاف بزاف. هانا نحيناه نعاودو نخدمو نيكزيك اس كيو ال وحدو، وهذا اللي ماهوش راح يحافظ لنا على لا جيستيون دي زيكسيبسيون. معناتها كي تكون عندنا اون اكسيبسيون راح يصرى لنا ان بروبليم ويخرج لنا لابليكاسيون تاعنا البلوك. راح نديرو اون اكزيكسيون هذا غير باش نشوفوا لا ديفيرونس ما بين اكزيك اس كيو ال كي تكون وحدها وكي تكون فيه ان بلوك شاي اكسبت فاينالي. هنايا اون فا اجوتي ان نون ان برينون، ولا قبل نشوفوا سون اجوتي نشوفوا كيفاش سافا رياجير. معناتها نديرو اجوتي دونك اشاك فوا رانا نكليكو راهي اجوتي في دي ليني. معناتها هنايا شوز كي انورمال راكم تشوفوا وما يبان لنا والو باسكو ما كاينش انرافيشمون. نديرو رافريشير في لابار دوتي دي بي في لابار دي بي نافيغاتور راكم تشوفوا زاد لنا دي ليني فيد باسكو نون اي برينون ايديت راهم فيد. هنا بالنسبه لينا سي اون ايرور، هذا خطا باسكو ما نزيدوش دي لين فيد اون طابل سون جيري هاد ليرور. بالنسبه لينا سي اون ايرور، معناتها في لو بروغرام تاعنا لازم نروحو نكوريجيو هذا لو بروبليم. هنا كاين دو فاصون دو فير. on supprime هادو لي لين
en plus comme تشوفوا زدت plusieurs lignes, il vaut mieux les supprimer. Normalement on page la dernière ligne on les a supprimés, donc خلاص محيناهم كاملين هذوك اللي زدناهم. ودونك نروحوا لو كود تاعنا اون فا جيري هاد لا سيتوياسيون. معناتها كي يكون لو نون ولا لو برينون فيد ما لازمش يدينا هذا لونجسترا. هنا كاين دو فاصون دو فير. كاين لا بروميير فاصون سي دو جيري سا او نيفو دو لابليكاسيون ديلفي. انا هذه ما نفضلهاش، نفضل لا دوزيام ميثود. معليش نشوفوا لا بروميير ميثود. كاين اللي هنايا في اكزيك اس كيو ال افون ديكزيكوتي لو كود اس كيو ال يدير ان بتي تيست على لو نون اي لو برينون على لي ايديت، باسكو لي ايديت هما اللي فيهم التيست. معناتها ندير ان بتي تيست اللي هو if edit non text يكون différent de blanc or او معناتها هذا ولا هذا ماشي الاثنين معا. معناتها كي يكون واحد منهم نون رونسينيي فيد ما يخليش يونستري لا لين في لا طابل تاعنا اللي هي لا طابل قلاب. هنايا اللي ما لازمش تنساوها هما سي لي بارونتيز. معناتها لا بارونتيز في لا بروميير instruction في la première condition, pour la deuxième condition. Même بعد إذا كانت هذه l'erreur, on la gère un simple show message ou on annule l'opération carrément. Veuillez renseigner maintenant les champs. Un petit message اللي يفهم l'utilisateur. On dit entre begin and avec une instruction exit. exit اللي هي تخرج من لا بروسيدور. معناتها باش ما يزيدش يكمل لو كود اللي راه مور الاكزيت. معناتها اون فوا يورينا لو ميساج ديرور يخرج. نعاود نديرو اون كومبيل اون اكزيكوت نديرو لو تيست. هايليك لي دو راهم فارغين يقولك بيا رونسيني لي شون، ومام كي يكون واحد منهم فارغ ماهوش رايح يعطينا لو ريزولتا. معناتها ما يخليناش ننسيرو لا لين. هذا هو اكزيت. واش دار اكزيت؟ خرجنا كاريمون من لا بروسيدور. لا بروسيدور ليفينمون معناتها اون اي دون ان ايفينمون اون كليك سي اون بروسيدور. بصح كيما قلت لكم الطريقه المفضله لدي هي الطريقه اللي نجيرو بها هادو لي بروبليم او نيفو دو لا باز دو دوني. معناتها نقدروا هنا هذه ليرور اون بو لا جيري او نيفو تاع طابل في لا باز دو. نجو للتي بي إلاف لا طابل إلاف اون كليك بوطون دروا بروبريتي تشوفوا لهنا اون ريكاب تاع لا طابل تاعنا واش فيها كامل كوم شون كوم كونترينت كوم تريغر كوم انديس. هنا اون فا كري اون كونترينت عقبه. اون كونترينت عقبه معناتها العقبه هذه تشيك كونسترينت سورس. العقبه في لا سورس معناتها او نيفو د لا طابل ولا او نيفو دان شون سبيسيفيك راح نديرو عباره عن شرط. اذا ما تحققش هذا الشرط، اذا ما تحققش ما يخليناش نكملوا الخدمه تاعنا. معناتها سي لا باز دو دوني كي جيري هذه ليرور. ماشي في الدلفي كيما كنا نشوف ما درناش ما نديروش ان تيست او نيفو دو دلفي. التيست راح يندار هنا او نيفو دو لا باز دو دوني. نزيدو اون بوتيت كونترينت اد تشيك يخرج لنا اون بوتيت فenêtre راح نديرو لو تشيك على لو نون إلاف. معناتها الا كان لو نون إلاف فارغ فيد هنايا تشيك تي بي إلاف نعطولو مثلا ان نون على لو نون هكذا باش كي نقراو نعرفو سور كال شون. لازم لو نون إلاف يكون نفس الكتابه اللي راهي في لا طابله. لو نون إلاف سي لو شون. لو نون إلاف واش يكون ديفيرون دو بلون. هاو زاد هو التيرتيبل. التيرتيبل سي معناتها رانا نفهمو بلي اون فا اون موديفيكاسيون او نيفو لا طابل إلاف. واش راح نديرو نزيدو اون كونترينت التيرتيبل من بعد اد كونسترينت ونعطو لو نون دو لا كونترينت اللي هي تشيك تيبل إلاف بلون. سيتي كوا لا كونترينت سي نون إلاف لازم يكون ديفيرون دو بلون. معناتها الا ما كانش ديفيرون دو بلون نديرو حنا في الحاله العكسيه. اذا ما كانش ديفيرون دو بلون ماهوش راح يخلينا نمرو. معناتها هنايا درنا اون كونترينت من بعد ان كوميت باش يدي لا موديفيكاسيون او نيفو لا باز دوني. معناتها هنايا راح ناكدو ولا نثبتو العمليه كوميت ترانزاكشن
دونك تشوفوا هنايا لا ديفيرونس، هاو زاد لا كونترانت، هي ديجا زاد ضافها هنايا، وكتب لنا ميم لا كونترانت لو نون لا كونترانت و لا كونترانت elle même ولا ce qu'on appelle un source. On parle de code source. هنا لا كونترانت راهي عندنا، ما يشقاش نعاودو نديرو if، خلاص راهي كاينه، معناتها هو دروك وحدو ما يخليناش نمرو اذا كانت فيد، وراح نشوفو ليكزيكيوشن اكزيكوت. هعمل اي فرع اجوتي يخرج لك لا كونترانت، بيان كو لا كونترانت هنا كتشوفو بور ان يوتيليزاتور فينال ماهيش واضحه، بور ان انفورماتيسيان ولا ان ديفلوبور راهي واضحه بلي سي اون كونترانت على سماها تشيكتيبل نون، على لا طابل نون. بالنسبه لي لا كونترانت نيميرو 5. حنا دوك نديرو ان ميساج يكون بلوز اكسبليسيت بالنسبه لليوتيليزاتور، يكون مفهوم، ما نخليوش هكا. بصح ما خلاناش نمرو، حنا لوبجيكتيف برينسيبال سيتي صا، ما لازمش لو نون يكون فيد، اذا كان فيد ما يخليناش نونجسترو اون ليني فيد في لا طابل élève دو نوتر باز دو دوني. نظن لحد الان الامور راهي نوعا ما واضحه. صح نكملو هنايا، نعاودو نولو للبلوك تراي اكسبت فاينالي. معناتها هنايا مادام كاين اكزيك اس كيو ال رانا عرضه لون اكسبسيون، رانا عرضه وتكون كاينه اون ايرور. هاد ليرور لازم سيرمونت، لازم نطلعوها حتى تخرج لليوتيليزاتور بان ميساج كلير. مثلا دوك في تراي اكسبت فاينالي، تراي اكسبت اند، نديرو الانستركسيون تاعنا، اهم انستركسيون هي اكزيك اس كيو ال. من بعد نقولوا له اذا كان هذا هو الاستثناء، معناتها اكزيك اس كيو ال، بصح هو اذا حصل خطا في اكزيك اس كيو ال ماهوش راح يكمل لي لين اللي راهم مور اكزيك اس كيو ال، راح يخرج من التراي ويدخل في اكسبت. معناتها تراي سي اون انجلي سي حاول تخدم هذه الخدمه، ولكن اذا ما استطعتش، اذا كان هناك خطا، وروح لابارتي اكسبت. في لابارتي اكسبت هنا هذا هو لو بلوز امبورطون في لا جيستيون دي زيكسيبسيون بالنسبه لينا. في لابارتي اكسبت ابري اكزيك اس كيو ال، اذا كان كاين خطا ما ديرش هذه الخدمه اللي راهي مور اكزيك اس كيو ال، روح اكسبت. اكسبت بور لا جيري سي سامبل، عندنا اون اكسبسيون، الاكسبسيون تاعنا تكون مسبوقه بالاو. هذا الاو سي اون فاريابل بري ايطابلي من عند الدلفي. معناتها نقولوا اون او كي تكون كاينه اون اكسبسيون، هو راح هذا لا فاريابل او راح يرونسينيها لنا بعده معلومات. حنا ندو معلومه واحده منها، كي تكون كاينه الاستثناء نقولوا له انولي لوبيراسيون اللي كنت راح ديرها سور لا طابل élève هنايا باش نكونوا سير بلي حاجه ماشي حتصرا، وخرج لنا ان ميساج ديرور. مثلا كيما لهنا درنا له لو ميساج ديرور سي كوا، عطينا لا كلاس تاع ليرور وعطينا لو ميساج اللي يخرج لنا. هنا لا كلاس ماهيش مهمه بزاف، نروحو نسيبريموها، نكتبو جوست مثلا ايرور، هاوينا او بوين ميساج باش يعطينا الميساج دو ليرور. سي ان ميساج دو تيب تكست. تقدروا تقراو اهم لي بروبريتي اللي كاينه في ليكسيبسيون او. هنا جوست ان مو مثلا ايرور، وعطينا لو ميساج تاعها بلا ما تكتب لنا كلمه ميساج. او دو بوين ايرور دو بوين بلس لو ميساج اللي عطاتو لنا لا فاريابل او، اللي هو سي اون فاريابل اللي مدها لنا دافي. معناتها اون فافير ان ايفيرور اجوتي، راكم تشوفوا درنا اجوتي باسكو راهم لي دو فارغين، بويسك هذاك لو نون اللي اون لا اكزيجي باش يكون نون فيد راهو فيد، ما خلاناش نمرو. هنايا نقدروا نومبلاسو نوتر ميساج كاريمون، مثلا نقولوا له ايرور veuillez renseigner les champs. معناتها سي اون جيستيون، سي ان ميساج اللي بالنسبه لليوتيليزاتور بلوز او موان راهو كلير، راه يفهم فيه بلي il faut renseigner les champs. ajouter un lien erreur veuillez renseigner les champs. شو معناتها مور اكزيك اس كيو ال ما اكزيكتيش لو كود، يروح ديريكتومون للاكسبت.
نروحو نزيدو اون اوتر كونترينت على لو برينون باسكو بلا ميم فاصون ما لازمش لو برينون تكون فيد اون كري اون دوزيام كونترينت نسموها برينون لو برينون نكتبو لو نون دو شون لازم يكون كيما في لا طابل ما نغلطوش فيه سينون راح تصرا اون ايرور نسمينو بيران ELE paren tiré de 6 de 8 ELE prénom de l'élève لازم يكون différent de blanc. راكم تشوفوا لي زاسيستون في فلام روبان يعاونونا بزاف معناتها في لو مود كونسول هذه كامله نكتبوا اد ترتيب نون دو لا طابل كيما راه مكتوبه هنا اد ترتيب نون دو لا طابل اجوتي اون كونترينت تعطوا لي نون دو لا كونترينت ومن بعد تيكوا لا كونترينت تشيك تعطيها معناتها سي لا ميم شوز. هنا راه يقول لك برينون صح صرات غلطه في الكتابه درنا بي ار او ان وهي كانت مكتوبه بي ار ان ما خلاناش نمروا كوريجوها اون اكزيكوت اي اون كومبوت. هاو عندنا دونك دو كونترينت في لا طابل élève في لا باز دو دوني نتاعنا. الامور تبدو واضحه وبسيطه وسهله المهم الانسان يجرب. هنا لي دو كيكونوا فيد ما خدناش نمروا يفو رونسيني النون والبرينون من بعد كليكي سور اجوتي ميم لو كان مثلا نعمر غير لو نون جو في رونسيني اونيكمون لو نون ما يخلينيش نمر بوسليماني باغ اكزومبل هنا باسكو جي جيري هذيك انابليد نحيها نحبسها بور لو مومون نحبسها باش نشوف لا رياكسيون دو لا كونترينت لي زدناها. مثلا بوسليماني اجوتي ايرور veuillez renseigner les champs prénom. Donc quand on ajoute les deux nom et prénom يخليني نفوت مثلا لو كان uniquement le prénom كذلك ما يخلينيش. اذا كانوا لي دو انسيني راح يدير ان رافريشيسمون باش يبان لنا هنايا لو ريزولتا اوتوماتيكمون في الديبي غريد تاع لي زيليف بلا ما نكليكو على لو بوطون ريفريش اللي هو موجود في الديبي نافيغاتور. دوك نحوهم بور فوار بلي راح يدير لنا ان اجو بصح ما يبانلناش حتى نكليكو على ريفريش رافريشير. نعطولو لونسينيون اللي تابع ليه نروح نضيفوه اجوتي avec succès او دا باسكو كاين ميساج يقول لنا اجوتي avec succès بصح ما يبانلناش في لا طابل لازم نكليكو على رافريشير. دونك اون دوا جيري هذه وين هي هاوليك او بان بصح سي سامبل اون فا سيمولي لو طرافاي تاع رافريشير اللي راهو في دي بي نافيغاتور معناتها اون فا لو سيمولي بار ان سامبل ريفريش معناتها لا بروبريتي ريفريش اون انجلي سي رافريشير. هاوليك sur la table élève دير ان رافريشيسمون وروح لاخر سطر هكذا باش يبوينتي عنده وتبان لنا لا موديفيكاسيون. نعاودو لو ميم احمد بيان كو عندنا ديجا احمد معليش حنا نعاودوه باش نشوفو اسكو يديه ولا ما يديهش. احمد اجوتي راكم تشوفوا لو ميم نون لو ميم برينون ديجا راهو اكزيستون في لا طابل élève كي نديرو اجوتي راح يقول لنا اجوتي افيك سوكسي ويبينو لنا في الاخير هاوليك احمد تابع لونسينيون محسن بلا ما درنا لو رافريشيسمون دي بي نافيغاتور معناتها اون سيمولي بصح راه كاين خطا بروك اون لو جيري في لا ميم طابل ما لازمش يكون عندنا لو ميم نون اي لو ميم برينون معناتها في اون كلاس نقولوا في اون كلاس عند ان انسينيون ما يكونش عندنا دو زيليف عندهم لو ميم نون لو ميم برينون ولو ان هذا الاحتمال كاين بصح حنايا بور لي بوزوان دو لا فورماسيون نقولوا بلي ما كاش بصح في ان كا ريال نضيفوا مثلا اسم الاب نضيفوا مثلا اسم الام معناتها نادرا ما يكون نفس اسم الطفل ولا التلميذ نفس اللقب
نفس اسم الاب نفس اسم الام. وإلا طحنا في هذا لو كا ولا اذا درنا دراسه معمقه باش ما يكونش هذا لو كا، هذا الاستثناء هذا، معناتها نزيدو حتى لا دات دو نيسونس. دروك باش نطيحو في هذا الاحتمال نون برينون دو ليلاف نفسه، نون والبرينون دو بير اي لا كيف كيف، ولا ميم دات دو نيسونس، ظنيت بلي هذا الاحتمال تقريبا شبه مستحيل. معناتها هنايا نروحو لاباز دو دوني تاعنا. هذه الهضره باش نقول بلي هذا ليرور هذه ولا هذا الاحتمال سي اون كونترينت اللي نقدروا نديروها او نيفو دو لا باز دو دوني. معناتها باش ما نجيروهاش او نيفو دو ديلفي، ما نروحوش نقولوا دير اون ريشيرش ولا كان لو نون هذا اكزيستون مع هذا لو برينون اكزيستون، ولا باللوكيت هذا لو كوبل هذا اكزيستون، حبس لنا هذا لونجسترومون وخرج لنا ان ميساج. نون، هذه سي اون فاسون دو فير، كاين ناس يخدموا بها، ولكن قلت لكم انا نفضل هذا الامور ينداروا او نيفو دو لا باز دو دوني، مادام لا باز دو دوني دو دي بي ام اس تاعنا اللي خدمنا به اللي هو فايربيرد يسمح بهذا الامور. معناتها نروحوا او نيفو دو لا باز دوني فايربيرد وحنا نكريو اون كونترينت. دروك راح نشوفوا اون كونترينت جديده، باسكو لي كونترينت في اون باز دوني ils sont classifiés. كاين مثلا لا كلي بريمير سي اون كونترينت. واش معناتها كونترينت؟ معناتها الا كاين ان ايلاف عنده نيميرو 1 ان اوتر ايلاف ما يكونش عنده نيميرو 1. دروك هناك نشوفوا نروحوا لا بارتي كونترينت بروبريتي طابل بروبريتي كونترينت. عندنا اون اوتر كونترينت اللي نسموها اون كلي اونيك، يونيك كونستانت اون فيلدز. معناتها اون كلي اونيك على ان انسامبل ولا اون ليست دو شون. كيف نعطوا لو نون دو لا كونترينت هكذا باش كي نقراوها نعرفوا دو كوا يساجي. مثلا يو ان كيو اللي هي يونيك على لو نون اي برينون، وهنا نختاروا لي شون اللي نديروا عليهم لا كونترينت. ماشي لو شون اي دي اي باسكو سي كلي بريمير، وماشي انسينيون باسكو سي اون كلي اترونجير، راح نديروهم على النون البرينون. ما لازمش يكون عندنا دو زيلاف عندهم لو ميم نون لو ميم برينون تابعين لو ميم انسينيون. هذه معناتها في لاناليز اللي درناها، يعني ماشي نقولوا بلي سي ريال، بصح سي بور لي بيزوان دو لا فورماسيون باش تفهموا كومون كريي اون كلي اونيك. معناتها سي فاسيل. هاو لاسيستون تاع الفلام روبان. علاش نعاود نهضر لكم على الفلام روبان؟ باسكو الفلام روبان يسمح لنا باش نخدموا هذه الامور بكل بساطه بار جرافيك. بصح اللي متمكن بالكود اس كيو ال هذه يديرها كيما راهي باينه في ليكرون. ال تيرتيب لا طابل اي سو لا طابل الاف اجوتي اون كونتينت دو تيب كلي اونيك، ونعطوا نسبوها اونيك ونعطوا لا ليست دو شون. لا ليست دو شون تاعنا سي برينون الاف اي نون الاف. مادام في لا بارتي التحتانيه راكم تشوفوا اون بلو ليكزيكسيون elle s'est bien passée، معناتها ما عندنا حتى خطا في الكود تاعنا. هنايا il faut juste دروك confirmer ça et faire un commit باش يدي لنا هاد لا موديفيكاسيون au niveau de la base de données. unique راكم تشوفوا يقدر يكون une liste de champs. هنايا عندنا deux champs prénom élève et nom élève. عندنا une clé sur le prénom et le nom. هنا راكم تشوفوا كي درنا ليكزيكسيون خرج لنا خطا، كي درنا كوميت بلوتو خرج لنا خطا. علاش؟ باسكو ديجا في لا باز دوني تاعنا عندنا دو ليني فيهم لو ميم نون اي لو ميم برينون، فحنا رانا نقولوا له هذه ما لازمش تكون. معناتها يفضلوا كوريجي لا طابل دو دوني تاعنا، نروحوا لا طابل دو دوني تاعنا نسوبريمو واحده من هذوك لي ليني، نخلو اونيكمون واحده، نديرو اون اكزيكسيون اون فا سوبريمي واحده من هذوك لي دو لين تاع احمد راكم تشوفوا فيهم هاونيه نسوبريموها، ونعاودو نرجعو لا باز دو دوني تاعنا بور كريي لا كونترينت. شوف سي فاسيل اون باسكول اونتر لي زيكرون نخدمو نديرو ان كوميت فوالا هاو داها وكريي هنا ها راهي راكم تشوف فيها يلا كريي وما درناش باسكو كاينه اون سول لين دروك فيها نون اي برينون احمد ما عندناش اون دوزيام لين. بصح دروك نعاودو نرجعو لو بروغرام تاعنا. لو كان نروحو نون اي برينون ونمدو له احمد ومن بعد اون كليك سور اجوتي، لهنا رايح يدير لنا اون ايرور. علاش؟ باسكو او نيفو د لا باز دوني رانا نقولوا له بلي كاينه اون كونترينت دو تيب كلي اونيك، ممنوع يكون نفس الاسم ونفس اللقب عند زوج تلاميذ. راكم تشوفوا يقول لك فيي رونسيني لي شون. صح هنايا سي با اكسبليسيت باسكو دائما خرجنا راكم تشوفوا لو بلوك تراي اكسبت، باسكو كي اكزيكوتي لو كود اس كيو ال صاب بلي كاينه اون ايرور، اخرج عطانا لو ميساج اللي هو راهو في الاكسبت. بصح حنا راح نديرو ان ميساج بلو جينيرال نقولوا فيي كوريجي لو بروبليم اي ريكومونسي. ماشي باسكو لي شون فارغين، باسكو كاينه اون كلي اونيك اللي تمنعنا باه نديرو لو ميم شون لو ميم نون اي لو ميم برينون بور دو زيليف.
نعاودو نديرو ان اسي كومبيلي اكزيكوتي اون رونسيني لي ايديت تاعنا احمد اجوتي اون كليك وراح تخرج لنا ليرور يعني فيي كوريجي لو بروبليم اي ريكومونسي تشوفوا سي تشوفوا الامور بسيطه كنخدموا او نيفو دو لا باز دوني نزيدو نكملو كملنا نورمالمون مع لو بوطون اجوتي دروك نروحو البوطون موديفي تشوفوا ديجا انا جي بروغرامي هذا البوطون انت بالبساطه اللي شفناها في اجوتي نروحو مثلا نعاودو نرجعو دائما للفلام روبان جينيريت كود في لا طابيل بوطون دروا جينيري كود دوك المره معاولين نديرو موديفيكاسيون معناتها يلفو ميو كليكي سور ابديت جينيريت كود ابديت هنا يقول لك واش من الشون راك راح دير عليهم لا ميز اجور pour quel كنقولوا pour quel تيست كونديسيون بلوتو كونديسيون واش هو الشرط معناتها راح تغير مثلا الاسم واللقب ليدونتيفيكاتور تاع لونسينيون الا بغيت تعول الا عاودت تبدل له لونسينيون اللي تابع ليه مثلا نقدروا نغيروا ليدونتيفيكاتور تاع لونسينيون البرينون تاع ليليف على الشروط اللي نمدوهم دروك معناتها سي ان فلتر شروط ولا ان فلتر هنايا هاو مدلنا الكود معناتها نديرو ان ابديت سور لونسومبل دي شون ايدي انسينيون برينون ايلاف نون ايلاف كي يكون مثلا النيميرو تاع ليلاف لو كود ولا ليدونتيفيكاتور تاع ليلاف ايكال ا ان نيميرو سبيسيفيك باسكو شاك ايلاف عنده ان نيميرو حنا ماش حنخدمو بلي نيميرو هذيك لي نيميرو ايدي ايلاف مثلا 38 39 65 40 راكم تشوف فيهم هذوك لي زيدونتيفيكاتور تاع لي زيلاف معناتها نعطو ليدونتيفيكاتور ونقولو لهم عاودين نبدلو مثلا ندو لو كا تاع احمد نبدلو له في واحد منهم ما نبدلوش ما نغيروش كلش كي يكون ايدي ايكال 65 ايدي الاف ايكال 65 دوك نخدمو في لامروبان ومن بعد نخدموها في الدلفي باش تشوفوا لا فاسيليتي افيك لاكيل نديرو دي موديفيكاسيون بار لو بي دو كود اس كيو مثلا ايدي الاف ايكال 65 نروحو نغيرو نحبسو اللي ماش نديرو التغيير فيهم ما نغيروش ليدونتيفيكاتور تاع لونسينيون ما نغيروش لو نون تاع ليلاف نغيرو اونيكمون لو برينون تاع ليلاف هنا برينون الاف نعطوه سي اون شين دو كاركتير اونتر غيومي نكتبو لو نوفو برينون مثلا عقيل ونديرو اون اكزيكسيون قالك في لا بارتي وير كاين ان بتي بروبليم باسكو هنا كاين اون فيرغول من الاول نحوها نعاودو نديرو اون اكزيكسيون اكزيكوت ستيتمنت هاوليك تي بي الاف وان ابديت معناتها درنا ميزاجور وحده اون سول ميزاجور راهي كوريكت نديرو ان كوميت مازال ما شفنا لو ريزولتا نعاودو نديرو هنا ان رافريشمون بار لو بيي دو كوميت في لا باز دو دوني دروك ولا في لا طاب هاوليك عقيل احمد هاو معناتها دوك لو ميم كود هذاويه نروحو نخدمو بيه في الدلفي ندوه ستان كود اس كيو ال نعاودو نرجعو ليطا اللي كانت فيها هنا ان بوان دانتيروغاسيون باسكو هنايا حنايا قلنا لكم في الدلفي il vaut mieux gérer ça par des variables ما نخلوش ما نكتبوش في الكود اس كيو ال لي موديفيكاسيون اللي نديرو نكتبوهم par le biais de variables اللي هما رانا حاطينهم sous forme de edit nom edit prénom et combo lookup combo box pour les anciens نحاول لو كود تاعنا نعاود نكتبو غير pour voir باسكو ديجا انسيري في لا بارتي اس كيو ال بروبريتي اس كيو ال اف دي كويري بوزي وقلنا دائما نبداو بان كليير معناتها الا كان في الكود اس كيو ال دو كومبوزون كاين ديجا ان كود نسوبريموه باسكو اون ناجوت با ان كود اس كيو ال سور ان كود اس كيو ال راح يعطينا اون ايرور ديكزيكسيون على ليكزيكسيون حنا نديرو اون سوبريسيون ان كليير ان افاسمون بلوتو ان افاسمون des chaînes de caractères اللي راح نعطيو SQL du composant ونأجوتو le code SQL le nouveau code SQL with fdquery قلنا هو عامل مشترك على ما نعاودوش نكتبو fdquery busy.sql.clear من بعد fdquery busy.sql.add حنا نقدروا نخرجوا نقولوا with fdquery busy do بيغان في لا بارتي SQL نبداو بان كليير ان افاسمون من بعد نبداو نأجوتو في لي لين اللي هما دي شان دو كاركتير ولا دو تكست باش نكتبو لانستركسيون اس كيو ال تاع لا ريكيت ولا لا ريكيت تاعنا سي اون ريكيت دو ميزاجور ابديت
هنا حتى لهذه اللحظه نظن بلي الامور راهي واضحه وبسيطه. انت ما كاينش تعقيدات، عندك ان كود اس كيو ال تخدم بان كويري بور لانسيري في كومبوزون، من بعد اون في ليكزيكسيون تاع لو كود بار لو بي لا ميثود exec SQL. نفس الشيء SQL point add update tb élève a هنايا ان سول مو ان بتي مو على لو a سي كوا update tb élève a لهنايا سي سكون ابل ان الياس، معناتها باش ما نعاودوش نكتبوا اشاك فوا تي بي élève تي بي élève تي بي élève، عطينا له الالياس a. من بعد بور اكسيدي لي شون دو لا طابل élève نكتبوا a point id enseignant، معناتها l'id enseignant راح نعطوا لا فاريابل في id enseignant زدنا لها لو في بور لا ديستينغي. هنا تقدروا تكتبوا اي حاجه، يقدر واحد يسميها مثلا اكس، واحد اخر يسميها ايكغيك، واحد اخر يسميها انسينيون، واحد اخر يسميها ايدونتيفيكاتور، كل واحد كيفاش يسميها. معناتها سي جوست اون فاريابل. هو المهم بالنسبه ليه سي لي دو بوين. كونط اون مي لي دو بوين هو يفهم بلي هذه اللي مور لي دو بوين سي اون فاريابل اللي راح يستنى نعطوا لا فالور تاعها من بعد. هذه هي معناتها ليدي اونسينيون لا فاليبل تاعو سي ايدي اونسينيون، نون élève لا فاليبل تاعو سي في نون élève، البرينون élève لا فاليبل تاعو سي في برينون élève. ومن بعد في الوار مام في الوار عندنا اون فاريابل باسكو اشاك فوا راح نبدلوا ليليف ماشي لو ميم élève. معناتها مرة يكون l'élève numéro l'identificateur 65 ولا l'identifiant 65، مرة l'identifiant 40، اشاك فوا يتبدل على حساب l'élève. ومن بعد pour accéder عندنا لي دو ميثود، سوا بار لو بارامز اللي هو ان فيكتور ولا ان طابلو تاع اون سول ديمونسيون، ولا اون اكسيد بار لو بيي تاع لي نون دي بارامتر ولا دي فاريابل. بارام باي نيم معناتها رانا نقولوا له كال بارامتر ولا كال نون ولا كال نون دو فاريابل رانا رايحين نتوشو. بارام باي نيم في اي دي اونسينيون اللي مديناها له رانا نقولوا له ريسوا. شوفوا في لا بروميير لين هذيك بارام باي نيم في اي دي اونسينيون، puisque le type تاعها سي اونتي نزيدو as pointeger، elle va recevoir من لا طابل اونسينيون من لو شون ايدي اونسينيون لا فالور اللي راهي كاينه، باسكو حنا كي نكونوا نمشوا في لا طابل اونسينيون راح لو كورسور يحبس عند واحد من لي زونجسترومون، معناتها ندو لو نيميرو تاع هذاك لونجسترومون اللي يكون ليدونتيفيكاتور دو لونسينيون اللي يكون في هذيك لا لين اللي حبسنا فيها. من بعد لو دوزيام لو برينون راهو في التكست تاع الايديت نون. لو تروازيام بارامتر سي توجور دو تيب شان دو كاركتير راهو في الايديت برينون في التكست تاعو. لو كاتريام اللي هو اللي هضرنا عليه لو كريتير دو سيليكسيون ولا لو فلتر راهو في لا طابل élève في ليليف سبيسيفي، معناتها ندو الايدونتيفيكاتور تاع ليليف اللي في لا طابل élève ونمدو لا فاريابل élève اللي راهي في لو كود اس كيو ال. من بعد نديرو ان اكزيك اس كيو ال بار لو بيي دو هنايا غير في الكتابه برك باش تكون هوموجين يديرها او ماجيسكول، معناتها ما عندهاش تاثير. المهم الانسان يكون عنده دي بون مانيير في ليكريتور باش كيقرا الكود تاعو يجي مفهوم وبسيط. معناتها كي نشوفو في سي اون فاريابل، ولو انها نقدروا نحو في ما عندها حتى تاثير على لو كود تاعو، جوست بور ليكسبليسيت. نجو نديرو اون اكزيكسيون ونشوف اون فا موديفيي دروك اون لين ان انجسترومون في لا طابل élève ونشوفو لا رياكسيون دو لابليكاسيون. مثلا نجو لهذا لا تروازيام لين ولا لا كاتريام لين بلوتو، لونسينيون محمد عنده ليليف سليمان، غيروا لو برينون ولا لو نون، نغيروا حاجه ونشوفوا لا رياكسيون. هنا راه كان خاطر انا دايرين برينون في لا طاب دي بي اكري دو فوا، اون فا كوريجي هاد لو بتي بروبليم قبل ما نكملو. صح نون يجبل لو برينون، انا كوريجي لو بروبليم لونسينيون من بعد لو نون تاع ليليف l'enseignant, le nom de l'élève et le prénom de l'élève. Exécution. Voilà, corrigina.
معناتها ماشي كيما كنا شايفينه، باسكو كان لو برينون افيشي دو فوا. صح نجو الاولاني هذا، لو نون راهو حكيم، لو برينون راهو بن ميهوب، بن موهوب، بن موهوب. وي اون با كوريجي، لو برينون نديرو في لو نون، لو نون نديرو في لو برينون. مثلا لو نون يولي بن موهوب. راكم تشوفوا رانا في لا بروميير لين نورمالمون يدينا ليدونتيفيكاتور دو لا بروميير لين. حنا ماناش شايفين ليدونتيفيكاتور راه في لا طابل دو دوني، بصح من بعد كي نعاودو نشوفو لازم يموديفي لنا هذه لا لين باش نكونو متاكدين بلي ما موديفيناش اون اوتر لين. كي نكملو لا موديفيكاسيون نديرو موديفي، كيقولو بوطون موديفي، لازم نشوفو لا موديفيكاسيون دارت في لا بروميير لين ماشي سي لا دوزيام، ماشي سي لا تروازيام، ماشي سي لا كاتريام. انا غيرنا سميناه بن ميهوب، بن ميهوبي عبد الحكيم موديفيي. راه يقول لك لهنايا كاين اون ايرور في كود اس كيو ال نون ايلاف، لو شون نون ايلاف باسكو ما يسموش نون ايلاف، يسموه نون تيري او ال او. معناتها كي تشوفوا لهنا كي تكون كاينه غلطه في الكود اس كيو ال في واحد من لي شون سا با با باسي باسكو كاين اكزاك اس كيو ال، ولو انه ماناش مجرين ليرور اكسبليسيتمون مليح، بصح ما مرش، ما خلاناش نمر. هنايا راكم تشوفوا نون او ال في يرجع نون او ال او باسكو في لا طابل يسموه نون ايلاف، ما يسموهش يسموه او ال او ماشي او ال في. ça ne doit pas passer. خليناش نمر. شوفوا quand on a corrigé le problème أو غير لو نون ولا بن يهوبي عبد الحكيم. عندك تشوفوا الأمور بسيطة، بصح نكونوا متأكدين لو نون تاع لي شون، لو نون دي فاريابل ما لازمش تكتبوا اللي جات. هنايا في لابارتي تراي اكسبت اون فا اجوتي كيما في لابارتي في لو بوطون اد ولا اجوتي، نديرو ان رافريسمون لا طابل الاف ريفريش باش نشوفوا لا موديفيكاسيون se faire automatiquement بلا ما نروحوا لدي بي نافيغاتور ونكليكو على لو بوطون رافريشير ونديرو ان بوتي ميساج، مثلا شو ميساج بلي لا موديفيكاسيون ما كانش فيها بروبليم، معناتها لوبيراسيون a été réussie. موديفيكاسيون ان ميساج كيلكون باش l'utilisateur يفهم بلي لا موديفيكاسيون تاعو a été prise en considération. Modification faite avec succès. Show mode, pardon, show mode, show message. Show message. اوكي. انا حتى لدروك الامور راهي ماشيه بطريقه مليحه. عندنا لي دو بارونتيز هادو نحهم. سي بون اكزيكوتي كومبيلي اكزيكوتي نديرو ان اوتر اسي et on va voir. ندو مثلا هاد لا لين احمد عقيل. On va de la même façon, on va basculer entre nom et prénom. ديال prénom يرجع في النون et vice versa. nom عقيل عقيل prénom أحمد modifié et on va voir. نكليكو على البوطون ونشوفو بلي دانا باسكو لو فيلد باينه ما يمشي. نشوفو اذا ما كانش ايرور لازم يروح لا تروازيام لين يدير لا موديفيكاسيون. modification faite avec succès. ok rafraîchissement عاقل أحمد. فوالا معناتها لو كود تاعنا رياجي بيان، بدلنا لون برينون ما خلطناش في لا لين ودرنا ان رافريسمون جوست مور لا موديفيكاسيون. من بعد نحو اون فيد ايديت نون ولا ايديت برينون باسكو كملنا لا موديفيكاسيون لازم يرجعو بلون فيد او دي كيف لا ميم شوز او دي تيري برينون بوان تكست reçoit blanc. Une fois تكملوا الخدمة il faut les vider ما تخلوهمش. فوالا ومن بعد لا جيستيون دو ليكسيبسيون كيفاش ما كاين ايرور يعطينا
Comme tu vois, on a des contraintes au niveau de la base de données, on a fait des modifications, on a un ajout, on a des modifications. Pour le moment, les deux boutons ajouter et modifier réagissent bien. Alors, on a le bouton supprimer. Alors, on va programmer ou codifier le bouton supprimer. نشوفوا دروك كيفاش صافا رياجير ولا لا باز دوني تشوفوا كاين ندو ان انسترومون ديليت ريكورد اوكي هذه من عند سي جوست لا باز دوني سي جوست لابليكاسيون هو اللي عطانا دوك لي ميساج مازال ما بروغراميناش اون با بروغرامي سا معناتها ما نخلوش لا بروغراماسيون اوتوماتيك نديرو حنا لا كوديفيكاسيون تاعنا اللي توالمنا حنايا اون فا سوبريمي اون فا كوديفي لا سوبريسيون دي زونسترومون معناتها كيفاش نحذفوا اسطر من جدول البيانات الخاص بالتلاميذ معناتها بنفس المنطق نروحوا لفلام روبان راح يعطينا مساعدة تاع فلام روبان مهمة للناس اللي ماهمش متمكنين من الاسكيول الناس اللي متمكنين يقدروا بكل بساطة يديروا الاف دي كوري بوزي ويل اف دي كوري بوزي دو بيغن ويولوا يخدموا صح قبل ما نشوفوا هذه ونية نشوفوا امر اللي هو لي دو ايفينمون ليفينمون اون داتا تشينج تاع ان داتا سورس معناتها لهنا كي تكون عندك لا باز دو دوني فيد نقدروا نبروغرامو الانابل دي بوتون معناتها كي تكون عندك اون طابلو فيد نورمالمون ما يخليكش تسوبريمي وما يخليكش تموديفي لا لوجيك عندك ان بوتون عندك اون طابل فيد موديفي كوا سوبريمي كوا لا طابل راهي فيد كاين اللي يروح يبروغرامي لي بوتون داخل في اي بارتي من لابليكاسيون تاعو ولا من لابورم الوغ كو في ديلفي كاين هادو الامور هادو عندهم اماكن خاصه لازم نعرفوا كيفاش نبروغراموهم وين نبروغراموهم مثلا لو بوتون ابديت انابلد لو سوا كوا نشوفوا رانا درناها في الداتا تشينج سي كوا معناتها كونت لونسومبل دو دوني سو شونج سي كوا معناتها ولا شونج معناتها سي كوا معناتها نهار اللي نكونوا نضيفوا نكونوا سوبريمو نكونوا نعدلوا هنايا لونسومبل دو دوني تاعنا راه يتغير معناتها اذا كان فارغ اذا كان لونسومبل دو دوني تاعنا فارغ كاين لا بروبرتي از امبتي راكم تشوفوا الى تابل بوين از امبتي سي ان بوليان اذا كانت فيد سي ترو سي جوست اذا كانت نون فيد سي فو معناتها رانا نقولوا له باللي لا بروبريتي انابل دو بوتون ابديت موديفي تدي لانفيرس دو is empty باسكو الا كان empty ايكال ترو معناتها لا طابل راهي فيد لازم يدي لانفيرس يدي فولس معناتها يكون مديزاكتيفي والعكس الا كانت لا طابل نون فيد فيها دي زونسترومون معناتها ترتولنا لا طابل is empty راه فولس نوت فولس اللي هي ترو معناتها ترجع العكس يرجع اكتيفي باش يخلينا نديرو لا سوبريسيون اي اون فا فوار دونك تشوفوا نسوبريمو كاريمون لي كات لين اللي عندنا ونشوفوا كيفاش يرياجي لو بوطون موديفي نشوف عندنا كات لين اون فا كومونسي بار سوبريم ديليت شوفوا لو ديرني شوفوا هنايا واش راح يصرا هاو جا ديزاكتيفي معناتها هنايا سي لونسومبل دو دوني هو اللي راح يتحكم في لا بروبريتي انابلد دو بوطون موديفي ابديت نفس الشيء هو اللي يتحكم في supprimer le bouton supprimer parce que un ensemble de données vides ما نقدروش نسبريمو منه عاود ندي له لو كود نعطو لو نون دو بوطون تي دال تي موف نون دونك نشوف كيفاش رانا مسميينو supprimer bt point del اي معناتها سي موديفي اللي راه فيه bt سي كوم بوطون شوفوا لازم يكون عندنا دي فاصون دو les bonnes manières. On a dit le nom du composant, les initiales du nom du composant, PT c'est comme bouton. Là, la question fait le cas ajouté, tu as modifié plutôt, je vais corriger. Chez TB, c'est PT, bouton, update. On corrige le code source. Ou supprimer, c'est beau BT delete. Je vais corriger le ligne BT update. زوج الى كوريجي بي تي دال فوالا انابل تاعو سي لا ميم اوبيراسيون كي تكون لونسومبل دو دوني فيد
يكون désactivé et inverse. Les deux راهم désactivés. راكم تشوفوا. Il suffit juste pour faire ouvrir la table de données parce que la table de données في الديمارage رانا دايرين في on activate de la forme عندنا شوف مايغري كو هنا انابلد راهي اتشرو راهي بوزيسيوني اتشرو بصح كي دخلنا صبناها عاودت تغيرت ورجعت فورس. واش معناتها بلي كيلكو بار كاين ان كود تحكم فيها. اي سو كود سي كوا راكم تشوفوا هنا في اون اكتيفيت دو لا فورم نديرو لوفيرتور دو نوتابل معناتها رانا نقولوا له اون فوا اكتيفي لا فورم اوتوماتيكمون il faut se connecter la base de données معناتها كونيكتد بوينت شو راكم تشوفوا لو اف دي كونيكشن اللي سميناه حاكم كونيكسيون point connected راهو اتشرو لي دو تابل enseignant تابل point active راهو تشرو élève تابل point active راهو تشرو. من بعد هو كي مادام دار لوفيرتور تاع لي دو تابل معناتها رانا رحنا لونسومبل دو دوني توشيناه. اون فوا توشيناه راح اكزيكوتا هو اوتوماتيكمون لو اون داتا تشينج ودا طانا لا موديفيكاسيون ولا طانا ليكزيكسيون دي انستركسيون اللي راهم في هذاك لو بوتي كود اون داتا تشينج. صاب l'ensemble de données راهو vide معناتها les deux boutons modifier et supprimer يولوا désactivés où l'utilisateur n'a pas le droit de toucher. معناتها هنايا on gère pas quelque chose qui est logique ماشي نروحوا نخلوهم ماكتيفيين ومن بعد نروحوا نسيو نسوبريمو ومن بعد نخرجوا ان ميساج بلي لا طابل راهي فيد. نو سي با فيزابل ما يخليناش ندوشو tout simplement. عندنا la propriété enabled راهي ديزاكتيفي لو بوطون ديزاكتيفي اون بو با توشي ما نقدروش نتوشو ما نقدروش نمسو ما نقدروش نديرو اي حاجه الا بعد اجوتي دي زونجستر. وهنا نكونوا كملنا مع هاد لابارتي اللي تهم لي بوطون لي بوزيتي انابل ديبي. نعاودو نولو لو بوطون سوبريمي اون كليك دو بوطون سوبريمي ونروحو بلا ميم فاصون لا طابل élève generate code on va générer un code de suppression de late from table supprimé à partir de la table. دائما des assistants في الفلام روبان sur la base de données تاعنا quel bouton quel champ supprimer ندو les 4 champs يقول لك delete from table كذا where c'est la condition. حنا بالنسبه لنا اللي يهمنا بزاف نعطولو uniquement le code l'identificateur de l'élève معناتها نعطولو le numéro قال supprimer لنا l'élève dont le numéro égal كذا. نعاودوها هكذا باش تفهموا مليح لوبيراسيون. عندنا une seule ligne copier هذا لو شون لو كود بلوتو SQL نروحوا لو بوطون ديليت. هنا تشوفوا لوبيراسيون نخدموها با ا با معناتها من الاول. on va faire un coller نشوفوا اف دي on fait appel اف دي كوي دو بوزي اللي هو لو كومبوزون اللي راح نمدوا له لو كود SQL بوين SQL اف دي كوي دو بوزي بوين SQL قلنا دائما نسبقوه بكليير معناتها الا كان فيه ان كود ديجا من قبل نسوبريموه اون ليفاس ما نخلوش من بعد نحطوا لو كود جديد تاعنا اللي هو الاف دي اللي هو لو كود SQL اللي جبناه par le biais de Flamme Robin. SQL.add c'est une chaîne de caractères copier نديرو كولي دروك ان كولاج فوالا delete from tb élève. معليش نحبسوا لا بريمير اللي لهنايا باش ما يكونش عندنا ان كود انكومبرون ما نفهموش باسكو قلنا باللي SQL c'est une liste de chaînes de caractères on peut faire des ajouts بلا méthode add. نعاودو fdquery.busy.sql.add on ouvre la parenthèse on commence la chaîne de caractères en guillemets نجيبو la chaîne de caractères تاعنا where quoi where id élève l'alias a de la table élève point id élève reçoit mais داك لو point d'interrogation دونك نغيرو هذيك نغيروها بون فاريابل معناتها لا فاريابل راح يديها من برا. لا فاريابل دائما نديرو دو بوين واي نو يهم نديرو اي نو. قلت لكم pour la bonne pratique انا دائما نستعمل نزيد لو في كوم فاريابل. نقدروا راكم تشوفوا راني سميتها اكس غير كو بور فوار بلي يدي اي نو ماشي شرط في اي دي ماشي شرط باسكو هو ما يفهمش سو كي مور لي دو بوين يفهم بلي سي اون فاريابل تو كور. بعد بور اكسيدي لا فاريابل
pour accéder à la variable. C'est l'exécution du code SQL. Ça, on n'a pas encore accédé à la variable. Pour accéder à la variable, نخدمو يا إما params يا إما param by name. عندنا un seul paramètre لهنايا. Il vaut mieux نديرو param by name ولو أنه نقدروا نستعملو params. بصح params نخلوها كي يكون عندنا plusieurs variables. params عندنا une seule variable. ماشي ممنوع نخدمو بها. بصح نقدروا نخلوها uniquement كي يكون عندنا un tableau. id élève le type تاعو entier. Il faut spécifier هذه وين هي. رانا نقولوا له بلي لا فاريابل x اللي راهي في لو طابلو params في لا première position l'indice 0 elle est de type entier تدي القيمه تاعها منين تديها من لا طابل élève باسكو حنا اون باركور لا طابل élève رانا نطرو نهبطوا وين نكونوا يدي هذيك لا لين يروح يدي ليدونتيفيكاتور ولا الاي دي تاع l'élève والاي تاع l'élève سي كوم شفناها من قبل elle est de type entier معناتها de part et d'autre يكونوا de même type مور l'affectation معناتها on affecte une valeur entier un paramètre de type entier même بعد نديرو l'exécution du code SQL par le biais de la méthode exec SQL ونشوف ما درناش un bloc try كذا كاين une petite erreur qu'on va corriger حنا قال لك le fichier راهو déjà existant comme تشوفوا parce que l'exécutoire كان طالع il faut supprimer l'exécutable باش نحوه من لا ميموار نعاودو نديرو une deuxième exécution حنا باينه code note create ما يقدرش يكري ان فيشير ديجا راهو كريي il faut le détruire au préalable هاي ليك راهي فارغه راهي فيد صح on va ajouter on va supprimer il faut gérer le bouton add بصح ماشي بلا ميم فاصون خلي هذه ما نشوفها مره اخرى نديرو un petit essai صح veuillez renseigner parce qu'on entrait dans la ville هذه شفناها au niveau des contraintes donc ندخلو محمد prénom Fatima l'enseignant enseignant 2 et on va ajouter veuillez corriger le problème et recommencer malgré que ما كانش مشكل بصح ظهر بانه كاين مشكل والمشكل ما كانش على كل حال معليش نشوفوا درنا اكتي رافريشيسمون يبانت لا ليني هنا في لا سوبريسيون قال لك لو اي دي élève نوت فاوند هذا لو شون هذا باسكو صح حنا كتبناه افيك اون ايرور غير باش نشوفوا باسكو كوم تشوفوا هنا ماشي اي دي élève لازم il faut corriger في field by name de la table élève c'est id ELE ولا ELV on va voir c'est id ELV على حسب كيفاش لو شون مكتوب في لا باز دوني صح on va encapsuler هذا في un bloc try except راكم تشوفوا كاين دو تيب دو بلوك تراي كاين تراي اكسبت فاينلي وكاين تراي اكسبت اند وكاين تراي فاينلي اند لا ديفيرونس سي كوا تراي فاينلي دائما ال سيكزيكوت دائما ال سيكزيكوت معناتها اون اكزيكوت لو بلوك تراي من بعد اون اكزيكوت سكي نون فاينلي هذه نخلوها سي ريزيرفي بوكو بلوس وين تكون امور تاع لا ميموار معناتها اون فاريابل ولا ان اوبجي كونط اون لو ديكلار نعيطوا للكانسترت هذه نخرجوا شويه من السوجي ونعاودوا ندخلوا ومن بعد الفو ليبيري هذيك لا فاريابل من لا ميموار نروحوا للفاينل معناتها كيما لي فيش تاعنا لي فورمات تاعنا لي زابليكاسيون نديروا ابليكيشن تيرمينيت قبل ما فري اند لين اون ليبر ونكملوا معناتها لو فاينلي دائما الي اكزيكوتي كيل كو سوا Par contre, except هنا try except لا il n'est jamais exécuté sauf s'il y a exception. معناتها هنايا في الاستثناء فقط. ونعيطوا لا فاريابل e اللي مدها دير فيه c'est une variable de type exception d'où نديروا un petit message d'erreur show message معناتها صرات une erreur lors de la suppression. Voilà.
On dit une exécution et on va voir واش راح تبدل لنا. supprimer مازال ما كوريجيناش هذيك l'erreur. مازال ما كوريجيناش. On va la corriger. Voilà, ماشي c'est pas id élève, c'est id elv. Erreur lors de la suppression parce que غيرنا الاولى درناها ELE هي سي ELV. معناتها حنايا كرينا ليرور غير كوكوفا كيفاش رايحه تجي الامور تصرا مع تشرا اكسبت. دروك تو تي كوريكت سوبريسيون سوبريماه نديرو ان بوتي رافريشيسمون باسكو سا سو فوا با لازمنا رافريشير. نحى لا لين نروحو مول اكزيك اس كيو ال نزيدو un TB refresh نديرو même un show message باللي la suppression elle s'est bien déroulée. معناتها هنا l'utilisateur باش يفهم بلي l'opération نجحت ماشي supprimer وما كان حتى retour de message ما يفهمش اسكو l'enregistrement a été supprimé ولا لا ولا صارت erreur. هنا on va donc créer un enregistrement. On va le créer, le supprimer. معناتها هنايا في هذه الحالة الأمور راهي تقريبا كاملة بلي 3 بوطون. عندنا لي بوطون ajouter, supprimer, modifier. كون تشوفو pour accéder دايما لازم لكم ان اف دي كونيكشن، لازمكم لي داتا سورس تاعكم لي اف دي كويري ولا كويري ولا تيبل. معناتها سي دي كومبوزون pour accéder à la base de données. من بعد il faut juste travailler avec les gestionnaires nécessaires معناتها كيما on click on activate كيما شفنا في activer et désactiver les boutons. On a utilisé le on data change. الامور بهذا البساطه معناتها لازم il faut réagir au niveau de la base de données تكون عندنا لا مان puis réagir au niveau du Delphi. نهار اللي لازم نزيدو ان كود سورس في الدلفي معناتها ماشي كاع لي زوبيراسيون نخليهم مع الدلفي. كاين اخر امر اللي نوريكم هو لا جيستيون تاع لو داتا موديول داتا موديول. معناتها حنايا حطينا لي كومبوزون تاعنا بور اكسيدي لا باز دوني واكسيدي داتا دوني حطيناهم في لا فورم اللي خدمنا فيها. الوغ كو في لا لوجيك دلفي كاين عنده سكون ابل لو داتا موديول. داتا موديول هذا il est fait باش نحطو فيه tout ce qui est composant base de données, que ce soit pour se connecter à la base de données ou pour se connecter à un ensemble de données. نروحو نجيبو هذوك les différents composants تاعنا اللي راهم في le main في هذه لافيش هذه ويا on les sélectionne. On va نديرو un cut un coupé نحوهم من هذه لافورم هذه ويا. sélectionner couper edit ولا CTRL X. ومن بعد نروح نحطهم في لا نوفيل فورم تاعنا الداتا موديول نحطهم لهنايا edit paste ولا CTRL V. عاملين جبناهم لهنايا. هنا عندنا on a créé une nouvelle forme. هذه لا فورم هذه elle est spécifique. l'objet c'est un objet de type data module. حنا نبدلوا له الاسم تاعو نسموه dm-formation. dm c'est comme data module, formation c'est le nom هذا اللي نمدوه لهذا لا جورني. من بعد هنا كنتم تشوفوا بلي tout a été désactivé parce que les composants تاعنا اللي كانوا في هذا لا فورم حطيناهم في une autre forme. نعطوا اسم le module تاعنا c'est une unité Pascal مثلا U c'est comme unité data module point pass. راكم تشوفوا تغير الاسم تاعو لهنايا. ونروحوا دوك للمان لازم يدير ان ابل لهادو لي زوبجي. كيفاش يدير ان ابل؟ سي سامبل معناتها يفو راتاشي هذا لا فورم تاعنا لا فورم اللي كريناها دروك. راك تشوفوا فايل يوز معناتها يوتيليز رانا نقولوا يوتيليز لا فورم ولا لونيتي الفلانيه. من بعد تشوفوا بلي زادها راح يضيفها هو لهنايا في لابارتي هذه وين هي امبليمونتيشن. هاو زادها يوزز
U data module معناتها راه يقول له utiliser هذه l'unité data module في l'unité main. نقدروا نحوها نعاودوا نرجعوا نصيبوا بلي عاود نرجعها ونديروها مانيوالمون معناتها نقدروا نكتبوا مانيوالمون يوزس ونكتبوا لو نون. هنا ما لازمش نغلطوا راكم تشوفوا هنا راني ندير دي زيرور غيان كو بوفوار معناتها سي دي زيرور متعمده نديرهم باش تشوفوا باللي ما هو راح يخرج لي خطا. تو سكي اون روج اون ديفي سي اون ايرور. نجو لهنايا لو نون سي يو داتا موديل باش نتاكد في لونيتي هاوليك لو نون سيبوه الفوق كامل تاع لونيتي يونيت يو داتا موديل. نعاود نكتبو كيما راه مكتوب بدون خطا. راكم تشوفوا يو داتا موديل ما يهمش المينيسيو ماجيسكول سي جوست بور لا فورماليتي نكتبو كيما راه مكتوب. Il ne fait pas de distinction entre majuscule et minuscule. U data module عيطنا لهم بعد عندنا دي لين اون روج بيسك رانا جايبينهم من ان نوتر شيمان من ان نوتر فيشي من ان نوتر موديل لازم نسبهم بلو نون دو موديل ولو نون دو موديل نسبهم بلا فاريابل جلوبال تاعو اللي هي تريبريزونتي هذا لوبجي. لا فاريابل سي دي ام فورماسيون اللي سميناها دي ام فورماسيون معناتها لازم نجو لهنايا ونقولوا له دي ام فورماسيون بوين هذا لوبجي تاعنا اكسيد لوبجي اف دي كويري بوزي اللي راه في الدي ام فورماسيون. هذه المعنى تاعها. وين كاين عندنا حاجه اون روج نسبقوها بالاف بالدي ام فورماسيون. راكم تشوفوا لي روج يروح معناتها هنا راه نقولوا له دي ام فورماسيون طابل اليف دي ام فورماسيون طابل اليف باسكو لا طابل اليف راهي في الدي ام فورماسيون. il faut juste corriger هذا l'erreur كيف le même principe. on va passer on va survoler كاع وين كاين ولا هنايا باسكو كاين طوالين نقدروا نقولوا له with باسكو سي ان انسومبل دانستركسيون with دي ام فورماسيون باش ما نضلوش نعاودوا فيها دو بيغن هادو لي طوالين سبقهم بدي ام فورماسيون. with معناتها عطيها لشاك انستركسيون هذه معناتها with بلا ما نضلوا نكتبوا دي انفورماسيون بوان دي انفورماسيون بوان دي انفورماسيون سي ان انسومبل نسبقوه with كيما لهنايا كيف with ونضحوا كامل with دي انفورماسيون اف دي كويري بوزي هذه راهي في الدال دو ابري هنا نديرو دو باسكو مرات الاس كيو اون في ابل اس كيو ال اون في ابل اكزيك اس كيو ال مالا العامل المشترك بيناتهم سي دي انفورماسيون بوان اف دي كويري بوزي. Comme tu vois, c'est la même chose. Il faut faire précéder وين كاين ان روج دي ام بدي ام فورماسيون باش يفهم وراهي الخدمه تاعنا. with دائما تكون entre deux begin et end نديرو une exécution on va voir مازال لنا quelques erreurs on va les corriger. هاهي هاد لابارتي هادي تاع لو بوطون update modifier نفس الشيء on va précéder ce qui est en rouge DM formation اللي هو le data module اللي رانا دايرين فيه les objets تاعنا de connexion et on va exécuter compiler exécuter on va voir. انا نشوفوا لهنايا بلي لو بروبليم تكوريجا بصح كلشي راهو فيد. علاش؟ باسكو لي زوبجي تاعنا ماهمش راتاشي اون فا لي راتاشي. دونك تشوفوا الدي بي نافيغاتور كليك بوطون دروا كويك داتا سورس تاع لونسينيون الزاوج تاع ليليف كويك داتا سورس ليليف. هنا دي بي جريد هذا تاع لونسينيون اون فا لو راتاشي هذا دي بي جريد تاع ليليف اون فا لو راتاشي. نروحو لدي بي لوك اب كومبو بوكس هذا فيه شويه خدمه باسكو فيه لا ليست دو دوني منين نجيبو لي دوني وفيه لو داتا سورس اللي راتاشي ليه لا ليست دو دوني تاعنا منين نجيبو لو نون تاع لونسينيون راح نجيبوه من لا طابل اونسينيون معناتها نروحو ليست هنا ليست سورس نقولوا له بلي سي اونسينيون لو شون سي لو نون دو لونسينيون هو اللي يهمنا بصح لا كلي سي ليدي اونسينيون لا كلي بريمير في هذيك لا طابل سي ايدي اونسينيون بها اللي نديرو اون راتاش ايدي اونسينيون مع ايدي اونسينيون في لا طابل اليف بصح وين نديرو لا فالور فينال نديروها في لونسينيون اللي كريناه لا فوا باسي في لا طابل اليف. ممكن نعاودو نشوفو مره اخرى كيفاش نديرو لوبيراسيون نعاود كلشي راهو مليح راهو خلاص كملنا براتيكمون شفنا لا كرياسيون او نيفو
افيك فلام روبان تاع لا باز دو دوني تاع لي طابل دوني تاع لي كونترينت. شفنا لا كونيكسيون او نيفو دو ديلفي، وشفنا كيفاش اون كوديفي لي تروا بارتي اجوتي موديفي سوبريمي. نظن بلي لا فورماسيون تاع اليوم وصلت للهدف تاعها اللي كان هاد الامور اللي علمتهم مسبقا. ان شاء الله نتلاقاو في لا بروسين فورماسيون بلوتو مع امور وحده اخرى نشوفوها اونتر فايربيرد اي ديلفي. ونشكركم على حسن المتابعه، والى المره المقبله ان شاء الله. اترككم في